أب با بو بي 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 إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين قال رب انصرني بما كذبون قال رب انصرني بما كذبون
قال رب انصرني بما كذبون قال رب انصرني بما كذبون قال رب انصرني بما كذبون قال رب انصرني بما كذبون قال رب انصرني بما كذبون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون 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 فلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين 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 وأعوذ بك رب أن يحضرون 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 وأعوذ بك رب أن يحضرون
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا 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 ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا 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 قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما واتل عليهم نبأ إبراهيم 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 واتل عليهم نبأ إبراهيم
واتل عليهم نبأ إبراهيم واتل عليهم نبأ إبراهيم واتل عليهم نبأ إبراهيم رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين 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 وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون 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 وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين تبت يدا أبي لهب وتب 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 تبت يدا أبي لهب وتب